حتى يتبدل اللون تاعو. دوكا هذيك رايحة نزيد حبه بصل ما ذكرتها لكمش في المقادير، معليش زيدوا حبه بصل مسكرفجه ولا ديروها في l'hachoir احسن. ذاكي تفصل تاكي ونتيدني غير les ingrédients وندنا تزواره تسكرفجن تسيد دي l'hachoir تزدوك bien. Après تسمع je préfère دي l'hachoir مث ولا يبدل la couleur بكسوم نوتس البصل لما يبدل la couleur كي يوغال marron. هنا البصل تاعي تقلالي مليح. دوكاتيك راني حطيت الماء يتغلى باش نمرق به، وعندي قدرة حطيت فيها حتى يعني نفور الطعام التفويرة الأولى. ذاكي سرسا من تحمون سي الكوتينا راني غازد سرسا ثوكوش تبغي نتصفور سوني la première fois سفلا بومان ذاكي ساعيو في la tranche كان اللفت رابيغ تاتيا دينا وكن تيثقي la sauce نينو. هنا خياتي عندي واحد la tranche صغيرة تاع اللفت سكرفجتها باش يعني تختار لي المرقه تاعي. دوكا تيك راح نزيد الملح وفلفل الملح والقرفه وفلفل الكحل نخليه ندير عليه رشه برك في الاخير. ذاكي نغ الملح فلفل يعني وندير الملح القرفه bien sûr ما سعم القرفه بصغار يعرف تينا يخر باش تفغ la sauce كي تبديلا la couleur او ندفع blanche كي سقان ناس القصبة مرقه بيضة. المهم قلت لكم باش تخرج لكم المرقه بيضة ولا بيضة كما تقولوا لها، ديروا لها قرفه تاع العود باش ما يتبدلش اللون. دوكا تيك رايحة ندير هكا رشه خفيفة تاع الفلفل الكحل، لقينا رشه خفيفة كان فلفل بركان سيغ وتيغ تصبوا باش تقيم toujours كي قراون يلقى ما حمون يعني لقى تمرقز juste اكدوك سمني نذ ال poulet نذ الخضرة ايوا كن تفغارا يعني la sauce ني شورورو. خياتي هنا دائما نقول لكم الماء لازم يكون سخون، وفي نفس الوقت لازم تمرقي قيس اللحم ولا قيس الخضر فوقها كشويه برك باش يعني المرقه تاعكم ما تجيكمش شورورو وتكون بنينه. هنا راني فورت الطعام المرة الاولى ذاك سفورة سكسوني ديك التام سخدمة الكاس ثورة السلخسه سلكاس بومان. هنا انا كيلت كاس تاع الكسكس بكيله واحدة ثان تاع الماء، رايحة نشمخ هذاك الطعام هو مازال داخل الكسكس باش يتقطر كامل هذاك الماء الاضافي. لقيت جات toujours تسكسوتنا دي قدار وكانت قدار هو مانين زيادة après تيتسايا الحيلة تجا غادي يسوو كلي bien. دقي ميكس شوية كلي سار شطح نزيت الكوزا خياتي. هنا بعد ما تشرب لي نزيد له شوية تاع زيت المائدة باش ما يتلصقليش. Voilà دقيت جا ثمرة سكسوت. هنا في هذه المرحلة خلاص اللحم طابلي رايحة نزيد عليه الحميصه وهذوك الخضار. لاقي ميث بلا صوص نيس مي غتر داخل توكوش تاكي ناس الحمص خاطر ثوثي باك الخضرة كي تعطينا rapidement هذا juste ادا نوت صفوره la deuxième fois شوية كي نتا الخضرة نيمطو اتوب. هنا خياتي كيما راكم تشوفوا الخضار ما تطولش في الطياب واللحم هذاك بقالو غير شوية يزيد يرفد البنه تاع الخضار. وحطيت هذاك الطعام يزيد تفور المرة الثانية. بعد ما تفور لي نحيته رايحة نزيد عليه ملعقة صغيرة تاع السمن ولا المارغرين، انت استعملي الحاجة اللي حبيتيها. داكي ثورا نعاود ميتكسسوني fois la deuxième fois اسالنو سمن نا مارغرين كن إثبغان تتولي مسكسوكي tellement يحمى rapide ديفسي سمني. هنا tellement هذاك الطعام راه يعني مازالو يتفور لي مازال يتفور، هذيك الملعقه الصغيرة تاع السمن رايحة تذوب بالخف. Voilà طعام خلاص وجد واللحم طابلي نحيتو la sauce خليتها برك تزيد تختار شوية، جاتني بزاف هايلة. نعاود سكسونا ثاني باك شو منيك صافي وكن يتحرحر داخل la sauce ني. ذاكي ثان الخضرة يقول تشجع لما تفسي ماضي قد تسيري تسعة كاش طحنا نروح وكنا دفند ما ديكوري هذا الصينينو كما قلت لكم. بعدها نحيو هذوك الخضار ونرفد شوية من هذيك الحميصه، والخضار ما لازمش تخليها حتى تتحرحر كامل هذيك داخل la sauce، بعدها يتبدل كامل يعني ما نلقاش كيفاش نديكوري الطعام تاعي. Voilà هنا dressing على حسب ما يعني على حسب الابداع تاع كل مرة. المهم هنا زينتها حطيت كامل الخضار زينتها كب خطوط تاع القرفه ذاكي ونتقال dressing كل يوثق الابداع نينس. تستفاك الخضرة كثنا ناس لي طريقه القرفه، مادام سكسوكينا القرفه la sauce blanche اللي قاعد يسعى شطح القرفه. bon الكويس اما شكيت هذا مشي ديوسا la fin تقدم تصارصتا كاين في كاون تسد اما شكيت ما ميا قالن دي فاغ. كما قلت لكم قدمي لافراد العائلة يجي top ولا للضياف. المهم واش نقول لكم، تهلاو في روحتكم، تهلاو في صحتكم، ما تنسونيش.